أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشتها اللي هدفها الأساسي يعني أعرف شيء عن كل شيء أفضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد. والنهاردة معانا إفروسبان. إفروسبان شراب للأطفال والكبار والرضع كمان. إفروسبان آمن وفعال لتخفيف أعراض الكحة ونزلات البرد وتخفيف ضيق التنفس لدى الأطفال والكبار وكمان الرضع. إفروسبان آمن جدا وفعال، لكن الجرعة الزايدة ممكن تكون ملينة أو تؤدي إلى بعض الغثيان. طبعا احنا زي ما عارفين القاعدة بتاعتنا الأساسية استشير الطبيب أو الصيدلي. النهاردة بنتكلم عن إفروسبان. إفروسبان شراب مذاقه متميز، يعني طبيعي 100%، أوراق اللبلاب والجوافة، وكمان متميز انه مذاقه جيد ومقبول لدى الاطفال والرضع. سريع المفعول وجيد، وممكن معظم الاطباء بيكتبوا إفروسبان. إفروسبان ممكن يكون ناقص في السوق احيانا، ولكن هي عبوه كرتونيه سهله جدا وفعاله، سعرها 16 جنيه 75 قرش. مع إفروسبان وداعا للكحه وداعا لضيق التنفس في الجهاز التنفسي. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشيتا اللي هدفها الاساسي اقتناص المعلومات الى الصيدليه التي في بيتك. تحياتنا مع قناه شمس العالم الذهبيه، رؤيتك ذهبيه.